مساء الخير عليكم يا شيري دامور، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، وان شاء الله لا فيديو ديالنا تاعنا اليوم تلقاكم اون تري بون سونتي. دونك راح نديرو روتين متنوع كالعاده والعوايد. وقبل ما نبداو شكون تستناو حتى نفكركم معنا ضربوها بجامد، ضربوها هاي صح عميراتي، نحبكم نموت عليكم. وما تنساوش كاع تخلوا لي كومونتير هكذا باش تموتيفيوني وش نحكي لكم. لي كومونتير ديالكم والله غير الله يبارك عليكم، يعطيكم الصحة وتالمو تحبوني وانا قانيت نحبكم. جبت لكم واحد لا غوسيت تلقاوها غير عندي، خممت فيكم وقلت لازم نديرها لكم قبل العيد الكبير باسكو حاجه بزاف شابه وشغل مختلفه. اليوم راح نديرو هكذايا الكبده مغطيه بالشحمه وفيها الداخل الفلفل الحار لا طوماط. وش نحكي لكم راح فريمون تبهروا الناس اللي طيبوها لهم. دونك كيما شفتوا عندي هذيك الكبده اللي تجي بيضه الله الشحمه بلوتو يخ عليا. عندي هذيك الشحمه اللي تجي بيضه الله عندي دي مورسو هكذا تاع الكبده، وقانيت نسحقوا الفلفل مقطع دي غوندال هكذايا، مي نسيو نقطعوه رقيق على قد ما نقدروا. مام الحار نقطعوه رقيق، واللي ما ياكلش الحار ولا ماشي لازم يدير الحار. ومن جهه واحده اخرى عندي لا طوماط نخيروا حبيبه تكون كبيره باش كي نحطوها في المربع تاعنا تاع الشحمه يعمرها كامل. وقانيت كي نقطعوها ديوندال نقطعوها رقيقه. فوالا نحكي مع ديك الشحمه البيضاء كيما كنت قلت لكم، نبدا نقطع فيها على شكل مربعات بهذا الشكل. فوالا على حسب لا كونتيتي تاع الكبده ديالنا. هنا راني غير نقطع مربعات، ماشي شرط زعما تجي هذاك مربع مي بون لو فات زعما لي نقدروا نديروها هكذا مربع كي نفرسيوها هذاك هو الصح. الا هنا جبت الكبده انا هنا ما قطعتهاش اون دي ولا نو، قطعتها هكذا دي ترونش يكونوا ما مرقق بزاف ما خشن بزاف، يعني موين. فوالا ان شاء الله تعجبكم لا وصفه تاع اليوم، واذا عجبتكم بارطاجيو لي رايكم في لي كومونتير. هنا راني مكمله فيها نقطع فيها هكايا دي ترونش. كي نكمل كامل نجيب هذيك الشحمه نفرشها، ابخي نحط شويه فلفل وشويه حار. وما ننساوش نديروا الملح. شوفوا كي حطيت الفلفل والحار درت الملح، زدت حطيت هذيك الغوندال تاع لا طوماط درت الملح، وكي زدت حطيت الكبده زدت درت الملح. واللي حبت دير الثوم تقدر دير يعني توم مرحي ولا توم هكا مقطع، ولا قانيت اللي حبت دير زعتر تقدر دير كل وحده باش حبت تنكهها. مي انا ما حبيت زعما ندير هكا فلفل كحل فلفل احمر باسكو راح نخسروا كامل لوغو اللي رانا حابينه. دونك زدت درت وحده معاكم هكايا فلفل ومن بعد طوماط ومن بعد لا طرونش هذيك تاع الكبده. ولا هنا كيما على بالنا الشحمه هذه راهي شويه يابسه، نسي نعبز عليها هكا مليح بيدي باش تشد بلاصتها. وشوفوا الشكل ديالها شحال جا شباب، ما اذا ما جاتش هكذا بيرفكت ماشي لازم. المهم كي نحطوها انا هنا غلط حطيتهم العكس، غلقتهم من جهه نورمالمون نحطهم على الجهه اللي غلقت فيها، مي انا نو حطيتهم على الجهه اللي تجي الفوقانيه يعني حطيتهم على الوجه. مي بون هنا راني عاود قلبتهم. فوالا ومن جهه واحده اخرى في العشاء ديالي راح ندير دي كوتلات مشويين، حطيتهم دو كوتي هكا باش نطيح سوا معاهم. قانيت رحت نقيت زوج حبيبات بطاطا هكذا باش نقليهم. ومن جهه هذاك الكبده واللحم راهم يطيبوا، من جهه واحده اخرى البطاطا راهي تقلى كيما على بالنا. هاد العفايس ينتكلوا سخونين باسكو اذا فاتوا بردوا كشغل ما درنا والو. انا اليوم ما حبيت ندير ني سالاد ني والو، جو حبيت حاجه خفيفه اون بليس دو سا كنت عيانه سي بور سا. دونك هنا نقعدوا خطر على خطر نقلبوهم، ماشي شرط حتى تحمر لنا باش نقلبوها نو، يعني باش طيب مليح طيب من لي دو كوتي وطيب بيان داخل. اشاك فوا نقلبهم وهي رايحه حتى نعرف باللي راهم طابو كامل. ونحمروهم البنات ماشي نخلوهم هكذاك ما تقوليش تحرقوا ولا نو، ما يتحرقوا ما والو، لازم يكونوا بيان غريي. الوغ لهنا جست باش نوجد لا تابل الهريسه اللي لازم تكون. فوالا هذيك الكبده ولا
ملفوف، لا ما باش كان واش نسميه دي بريك تاع الكبده وخلاص. جاو فريمون يا مي شيري واحد البنه شهيتكم كامل في الجنه. ولا هنا حبيت نقسمها لكم لداخل. اي فوالا مي شيري كيفاش طابت على الداخل، يعني هذيك لا طوماط طابت كامل، فلفل حار اون ديري قليناهم، وهذيك الشحمه لو غولي طلقاتو واش نحكي لكم، شهيتكم كامل في الجنه. وانا قاعده فوق لا طابل هكذا نغزر في الحاله كيفاش ولات فريمون، ولات كاتاستروف. قلت لماما مقبل كانت نقيه وشوفي كيش ولات، انا خلاص ما قدرتش. اما لو دارت ناضت هي بدات تغسل في الماعن، وانا كي بديت نكاميري فيها قالت لي وعلاش كي تكاميري فيا اون ديري جامي غسلت الماعن. قلت لها لا حبيت نبارطاجي برك في لا روتين ديالي بلي انتي اللي غسلتي الماعن. ابري تشجعت ونط بديت نغسل في هاد لا بلاك. وكيما راكو تشوفوا حالتها راهي حاله. الوغ انا واش درت شويه هذاك البرودوي تاع لينوكس خليته يقعد شويه، من بعد جبت حبل السلك وراني نحك فيها. عفايس كيما هادو الواحد ما يليقش كامل يغفل عليهم. علاش؟ ولازم نهار اللي يتقعد لهم مليح. زعما انا كي جيت باش نغسلها اليوم لازم نخرجها تشعل كيما نهار الاول اللي شريناها. باغ كونطخ كون نستعملها خطره والثانيه والثالثه من بعد هذاك يعني ليطاج ولا هذيك لا غريس ما تروح لناش كامل منهم في هذاك الكوتي. حكمت لا بروسادون حكيتها كامل من الداخل. فوالا لهنا جيت لهاد الرخامه ديالها البنات هذه اللي راكو تشوفوا فيها الرخامه قانيت بحبل السلك باسكو تقعد هذيك الطبقه تاع لا غريس ايتو ولا هذيك تاع الماكله المحروقه. عاودت من بعد ما كملت غسلتها عاود جبتها وحطيتها فوق لا بلاك ديالها. وبيان سور انا كي نكون نقيت توجور عندي اسويتو في يدي باش كي نكمل الحاجه نعاود نمسحها. ولا هنا هاد لا بلاك مالغري كو كانت مقيه وما استعملتهاش، مي لو فات لي الاخرى كانت قدامها يعني كي كنت نطي بيتو ولات حالتها حاله. الوغ درتها كبرودوي في الحبل ولا في ليبونج وحكيتها كامل. فوالا مي شيري من بعد جوزت لها تويلق. وبيان سور اللي عندها هكذا اون بلاك جايه في لينوكس واش دير كي تكمل كامل تمسحها بلي سويتو. عبالكم كيفاش تولي تبرق وحدها اون ديري هادا وين جبناها من الحانوت. الا هنا قانيت من بعد ما كملت من هيكا جيت باش نغسل هاد القرع. انا بلا ما زعما دايره في بالي راح نطيب اليوم هكذايا، كنت دايره في بالي باللي لازم يتغسلوا. الوغ صباو لقيت حدوره نحيتهم غسلتهم يعني عمرتهم تري بيان. هنا راني نغسل بالماء سخون، عمرتهم بالماء سخون هكذا باش هذاك الزيت كامل اللي يروح. من بعد درت لهم هكذا هذاك لو برودوي اللي نغسلوا به. فوالا لهنا راني نستف الماعن باش نديرهم يقطروا. وقانيت راح نعطيكم استيس بزاف هايله على بالنا كامل دايرين في لاكويزين تاعنا هاد القرعه وحده تاع الزيت وحده تاع زيت الزيتون. الوغ انا واش دايره تحتهم هاد زوج طباصات تاع لاتاي هكذا باش الزيت هذاك اللي يطيح من القرعه ولا ما يدخلناش في الرخامه. فوالا هادي بالك وحده اللي ما تعرفهاش تحب ديرها ولا باسكو على بالنا الرخام يشرب الزيت. شوفوا هنا الماعينه دوكا مغسولين، انا كنت غسلت من هيكا لا بلاك غسلتها. فوالا ولا هنا الحاله راهي مشارجيه مازال ما حاش نمسها. ابري كامل نعاود نمسحهم ونرجع كل حاجه في بلاصتها. شوفوا البارتير كيفاش ولا ميجيري فريمون الحاله راهي كارثه. ما على باليش واش صرالي اليوم، مي بون نحب نبارطاجي معاكم كلش وكل حاجه كيما تكون. انا باش نعيشكم لا في اون غوز وما باش وشنو. نو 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 راكم مع السومه تشوفوا الحياه بطبيعتها وكيما لازم يكون. يعني واش تشوفوا في ديوركم راح تشوفوا عندي، ما كاش حاجه خلاف. حكيت كامل هذاك البلان دو طرافاي مام هذيك الفوقه لا فايونس اي تو. فوالا ودوكا بديت ارجع كل حاجه في بلاصتها. انا نتوسوس كي نطيب حاجه هكذا وكي ندير جوغ الشياط بزافه لازم نعاود كل حاجه نمسحها باش نرجعها بلاصتها. الوغ هاد البورتي بيس جوزلو كامل بهذاك التويله من بعد جوزلو هكذا بلي سويتو. قلت لكم انا توجور لي سويتو في يدي باش كي نمسح الحاجه نعاود نشفها.
هكذا خير وخير، باسكو كاين دي فوا وين كي نمسحوك شغل تقعد تمنمشي شابه، مام يكون التشويلق ديالنا نقي، مام ما على باليش نمسحو برودوي شباب مي تقعد ماشي شابه. باغ كونطخ كي نعاودو هكذا نشفو بلي سويتو راح تقعد الحاله تولول. الا هنا كاني جست كامل على لي غوبو هادو اللي رانا دايرينهم هنا. مسحتهم توسوست لهم على باليش علاش كانت كاينه واحد القرعه هكذايا تاع القهوه نحيتها من هيكا. هنا رانا حاطين هاد لي بواط كاني تحسيت باللي كاين شويه غبار فوقهم، مسحتهم. ودوكا جست باش نرجع كل حاجه في بلاصتها، يعني من بعد ما نقيت كامل لو بلان دو طرافاي جيت باش نخبي هادوك المعنات. وشوفوا نخملوا ولا نقعدوا، يعني الحاله تتخرب. هنا راني نسي نعاود نستف هكذا باش ما تخربليش، وماشي جوغ نضرب عليه نلقاه تخرب كامل. هاد اليامات راني نسي كي نحي الحاجه ولا نرفد الحاجه نرجعها في بلاصتها، مام زعما ندي كالكو مينوت زياده ولا مي بون نقول خير من ما تخرب عليا. لهنا حطيت كامل هادوك لي زاسيات بيسك مازال ما نشفوش. انا دابيتود نحبهم ينشفوا في السله باش نخبيهم ديريكتومون، مي اليوم قلت لا قلت نشفهم هكذا باش نكمل على خطره ونروح، يعني نروح البلاستي. فوالا هنا نشفت كامل هادوك لي زاسيات. ودوكا كيما كتشوفوا ميشيغي رجعت كامل الماعن لبلاصتهم وراني مستفتهم على هذا الشكل. مي باذن الله في الايام القادمه راح نبارطاجي معاكم الرونجمون تاع لي بلاكار تاع لا كويزين. فوالا كي كملت خبيت الماعن جست للارض، كنت كنستها من قبل بيان سور هكذا باش كي نسيق على النقا، باسكو دا سيقنا وهداك شغل لفتات وفي الارض ما درنا والو، راح نزيدو غير نعنجقو الحاله. من بعد درت هذاك البرودوي اللي نسيقو به. انا نحب ندير شويه تاع لافلانج سورتو كي يكون ريحته شابه. كي نسيق واش نحكي لكم واحد لا فريشور ولا غير توصل حتى لعندكم. من بعد ما كملتيتو بديت نجبد بالفروتوار. اوغوزمون عندنا مجيريه في لا كويزين كراف مساعدتني، يعني كي كملت جبد بالفروتواريتو جوزت بهذا لو بالي ماجيك. فوالا مي شيري راني كملت الميناج تاع لا كويزين الحمد لله، كل حاجه راهي في بلاصتها. انا لو فات اللي تكون السله فارغه والليفي فارغ الدنيا وما فيها، هذاك هو النقع عندي. فوالا هنا درت لكم ان بتي تور باش تشوفوا الحاله كيفاش ولات، يعني كل حاجه راهي في بلاصتها. دونك مي شيري دامور وصلنا لافان تاع لا فيديو تاعنا اليوم. تهلاو في روحتكم بالبزافه، نحبكم ونموت عليكم. وانا بور موا هذا هو لو مومون اللي نحبه، يعني من بعد ما نسيقيتو نمشي بلحفه بلا بليغه. اي فوالا الوغ اذا راكو حابين نبارطاجي معاكم لا روتين ديالي من بعد لا روتين هذه اللي راح نديرها لكم، ما عليكم غير تخلولي رايكم في لي كومونتير. نحبكم بزاف، بيزو، باي باي.